سلام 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 البنات، مرحبا. اليوم راني جيتكم بمشترياتي خفيفة ظريفة وخصوصي على الشامبوان تاع الكيراتين. راكم تسقسوا عليه بزاف، راه خرج واحد جديد sans sulfate. هنا راني شريت طنجره تاع fond de teint Beauty Blender Huda Beauty شابه. هنا كريم تاع شعر، اللي تعاني من شعرها وتقول لي شعري ناشف ناشف ناشف، ما عليك الا بهادي. ولا دير les boucles وما يقعدولهاش، تاني دير هاد la crème ودير les boucles ودير la laque يقعدوا علامة. هاد l'éponge، deux éponges تاع nettoyage de peau باش نقي بهم، نغسلو بهم الوجه، نقلعو كاش gommage ولا ماسك ولا حاجة هكا. وهنا فازلين الصبار مليحة للتقشير وترطيب. وهنايا جيت معكم ميكسا بيبي، انا شريته لبنتي وهذا مليح ثاني يستعملوه كيراتين، بروتين، filler، اي حاجة للشعر. هو ينشف شوية، يعني اللي شعره مزيت يستعمله. وهنا ثاني هذا الشامبون تاع كيراتين مليح بزاف، هذا جديد خرج تاني بصح sans sulfate، يخرج شباب مع الشعر. وهنا هذا الشامبو تاني السعر تاعه قلت لكم مناسب، 75,000 في وهر 75,000. هنا في تموشنت ما باليش تلاقوه، سمعتوني. ودوك نوريكم après تاعه تاني. هنا هم دايرين لكم بلي sans sulfate، ما فيش كاع sulfate. وهذا تاعه هذا خرج جديد تاني. وهذا après shampoing، après تاني شباب راه سياتها ما غسلت بيه خرج لها يهبل كاع شعرها، خرج لها شباب. هنا تاني هذا sans sulfate بلسم، يعني ديروه وتخلوه في شعركم les minutes ولا بعد كي تغسلوه، يعني كيما العادة. المهم ترجعوا شعركم للغسيل زوج خطرات الشامبو، خطرة après shampoing وصاي. يكون زوج خطرات في الاسبوع ولا حتى ثلاث خطرات تقدروا تغسلوه و c'est bon. هذا كان، bye bye. ما تنسونيش في abonner ودعمكم يهمني les commentaires.